في سؤال لازم تسأله: إمتى إرضاء الناس بيتحول لخيانة لنفسك؟ مين فينا ما حاولش يعيش حياة ترضي الآخرين عشان يسمع كلمة كويس أو يهرب من اللوم؟ بتضيع عمرك عشان تفضل في دايرة الإرضاء دي، بتلبس شخصيات مش شبهك، بتعمل حاجات مش عايزها. الخيانة الحقيقية مش إنك تخسر حد، الخيانة إنك تخسر نفسك في سبيل قبول مؤقت. الناس كده كده مش هترضى أبدا، لو رضيتهم النهاردة هيجوا بكرة بطلب جديد. قيمة الإنسان مش بتيجي من التصفيق، قيمتك بتيجي من صوتك الداخلي، صوت الضمير الصادق. التحرر بيبدأ هنا، لما تقرر توقف التمثيل وتبدأ تعيش باللي يرضي روحك وباللي يرضي ربنا. الحدود مش عشان تبعد الناس، الحدود عشان تحمي نفسك. انت أغلى شخص عندك، اوعى تخون نفسك. يا رب تكونوا استمتعتوا. ما تنساش تعمل متابعة، شاركني ايه أغلى تمن دفعته عشان تحاول ترضي حد ما يستاهلش. في كل بروفة كلمة، وكل كلمة حياة. دي كانت بروفة حياة.